القاهرة. بقول لهم منورين اسماعيلية. بس قبل ما اقول اي حاجة كنت بتمنى منكم الدعاء عن طارق زيادة لانه تعبان جدا. بإذن الله هقول قصيدة من كلماتي بعنوان بيحاربوني. القصيدة بتقول: بيحاربوني في كل مكان، مش عايزين نظهر وأبان. أنا عارفاه، أنا فاهماه، هفضل ماشية وراسي مرفوعة ومش هستسلم مهما كان. ليه تحاربني؟ عايز تتعبني؟ اتحداني، واقف قدامي وشوف بقى مين فينا الكسبان. ليه حاطني بقى فوق راسي؟ علشان احسن؟ يمكن في الاحسن مني بس جبان دايما يجرح فيا وسامح ويقول عني في كلام جارح، عمال يحكي في اي كلام. عمرك ما هتبقى في يوم ذكرى، عمرك ما هتبقى في يوم ذكرى، وبكرة هتبقى يا دوب إنسان. ليه كم وش عايش على الغش بألف إنسان؟ بس كفاية عليا الناس اللي بتعرفني ويشرفني حقيقي وجودهم دايما جنبي. بس عشان أصغر سنا أكبر عقلا عمري ما بمشي ورا الأوهام. خليكوا فاكرين واقفة قصادكم، خليكوا فاكرين واقفة قصادكم قدام عيني، الكل شايفني الكل سمعني، وعمر كلامكم ما هيوجعني، ومش راح أسلم للأحزان. أنا بطوطة جميلة قطقوطة، بحكي حكاية وميت حدوتة وكان يا مكان. شفت حلاوة النيل في طفولتي ولوني القمحي كشف لي ملامحي في كل زمان، ولوني القمحي كشف لي ملامحي في كل زمان.